السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. شوفوا، اليوم جبتكم في واحد ال magasin، franchement دايرين واحد les soldes. En plus هاد ال magasin يبيع que les marques. Voilà، شوفوا les t-shirts تاع الرجال راهم دايرينهم 10 euros. Voilà la marque Lotto. Donc هنا راني عاد عند الدخله. Voilà، donc غادي تشوفوا معايا هنا les joggings تاني تاع الرجال. شوفوا شحال كان يدير، 49، 50 euros. Voilà، donc ردوهم 24 اورو 99، 25. Voilà، كاين كيما هكا وكاين هاد ال modèle، voilà، 20 euros. Donc غادي نيسيي parce que ال magasin راه كبير بزاف، غادي نيسيي نروح لكم شوية خفيف. Voilà، donc j'espère la vidéo يعجبكم تاع اليوم. ما تنسوناش ديروا لنا هذاك ال like وبارطاجوا la vidéo. شوفوا شوفوا، c'est de la marque، t-shirt Kappa à 10 euros. Voilà seulement. شوفوا هاد les prix، كان يدير 18 اورو، راهم رديناه 10 اورو. كاين في هاد la couleur وكاين هكذا في ال kaki. Voilà، donc وكاين كيما هكا هاد la marque راهم دايريناه 15 اورو. راهم مهم صولدين كلش. هنا راهم دايرين هاد ال jogging، شوفوا، c'est la marque، c'est Nike. راكم تشوفوا هادي فابور هكا معاها هاد ال pull. Voilà، راهم دايرينها moins 40%. شوفوا شحال كانت دير 60 اورو، راهم رادينها، مش دايرين le prix اللي. Donc هاد le prix تقلعوا moins 40%، راهم دايرينها moins 30%. كانت دير 20 euros، non pardon، كانت دير 32 اورو، راهم دايرينها moins 30%، توليكم 20. Voilà، وهاد ال pull تاني moins 30% اللي يمشي مع هاد ال jogging، 30% راهي دير 65، قلعوا منها هادي les 30%. شوفوا، en fait les t-shirts كاع تاع الرجال Kappa، les marques كاع راهم دايرينهم en fait ال solde، même les shorts، كاين Puma. Voilà، راهم دايرينهم les soldes. شوفوا هذا بيما كان يدير 28 اورو، راهم رادينه 17 اورو 99. شوفوا هنا راهم حاطين les joggings Nike، c'est la marque. شوفوا اللي تبغي تعيد الاولاد هايتو، هادي راهم دايرينه moins 40%، يعني يدير 28، قلعوا منها les moins 40 توليكم. مهم هنا هذا 29، 30 اورو، قلعوا moins 40%. وكاين هكا هاد ال jogging شابين، هادو دايرينهم moins 30%. Voilà، les prix تاع كيما هذا 50 اورو، قلعوا منه 30%. حاطين les t-shirts 3.99 تاع الولاد الصغار. Voilà، شوفوا كاين في هاد la couleur هكا، وكاين en noir، en blanc، وكاين en bleu. Voilà، نلقاكم بهاد le prix seulement. هاد les survêtements pantalon يجي كيما هكا، هاد la marque كان يدير 70 اورو، voilà 70، راهم راديناه 49.99. هادو كاع تاع الرجال. Voilà، sortie تاع الرجال. دوك نشوفو تاع النساء، les Adidas تاع الرجال، la marque Nike. Voilà، كانوا يديروا، شوفوا le prix، 109.99، راهم راديناه 79.99. كاين كيما هكا وكاين هادو. هادي en fait هكا 129.99، دايرها moins 30%. Voilà، هنا les t-shirts تاع الدراري الصغار، المهم اللي عندهم 10، هنا كاع كاين هادو les tailles، l'âge 14، 12، كان يدير 19 اورو، راهم رادينها 14 اورو 99. Voilà، كاين هاد ال jogging تاع السروال، هادو ماهمش دايرينهم la promo. Voilà، دير 40 اورو. شوفوا هاد التيشيرت كان يدير 20 اورو، شوفوا شحال ولا 13 اورو 99 Adidas. Voilà، فيهم كاع les tailles، شوفوا فيهم من الصغير حتى الكبير. Voilà، c'est ça vaut le coup les prix، franchement هم دايرين. Voilà، كاين هنا كما كتشوفوا les vestes. Voilà، la marque Hermès هنا دايرينها تاني la promo، كانت 50 اورو، non pardon، 44.99، راهم دايرينها 34.99. هنا هاد ال survêt بها بالبونطالون تاعها، ال pull وال pantalon ensemble كان دير 44.99، راهم دايرينها moins 30%. Voilà، presque النص تاع les articles راهم دايرينهم la promo، soit le premier تشوف le prix d'origine و deuxième يقول لكم moins 50. شوفوا les baskets كاع راهم دايرينهم ال solde. Voilà، شوفوا هنا les baskets، elle est confortable هادي. شوفوا شحال كانت تدير 129.99، راهم دايرينها moins 40%. وكاين vraiment راه كاين stock، vraiment حاطين quantité vraiment، وتشوفوا من الناس راها تدي. Voilà، وكاين هاد الموديل هذا، شحال خفيفة هادي، مريحه، vraiment confortable. هادي راه دير 79.99، راهم دايرينها moins 30%. وكاين هكا هاد الموديل، شوفوا هاد la paire شحال شابه، vraiment basique mais vraiment هبلتني هادي. Vraiment elle est trop légère، ما تحسي راكي لابسه والو. Vraiment النظرة تاعها وكاع شابه بزاف. هادي كانت دير 89.99، راهم رادينها 69.99. وراهم كاينين les pointures. شوفوا هاد la paire تاع baskets، la marque Puma، هادي تاني vraiment خفيفه، جاية هكا شابه بزاف. هادي كانت دير 60 اورو، راهم رادينها 44.99. Bon، اللي هاي باغي تعيد لولادها، راهم كاينين vraiment les baskets شابين ودايرينهم ال solde. شوفوا هادي la marque Kappa، راهم رادينها، شوفوا شحال كانت دير، كانت دير 34 35 euros. Voilà، donc راهم رادينها 25 اورو. وكاينه هكا هاد ال modèle Puma، voilà، كانت دير 75، راهم رادينها 60 اورو. كاين هادي تاع البنات، شوفوا la marque Kappa، كان دير 35 اورو، راهم رادينها 25 اورو. وكاين هادو les baskets هادو Adidas. Voilà، شوفوا راهم vraiment حاطين quantité vraiment كبيره. شوفوا شحال كانت دير، كانت دير 90 اورو، 90 اورو، راهم رادينها 69.99. Voilà، راهم رادينها 70 اورو. كاين هاد الموديل تاع basket تاع الولاد، في كيما هكا، راهم دايرينها moins 30%. كانت دير 45، نديرو منها moins 30%. Voilà، vraiment tellement ال magasin كبير كبير بزاف، راني ما قدش فيكم انا ن essayer. شوفوا راه كاين vraiment ال solde وكاين des paires ما شاء الله ودايرينهم. شوفوا هذه شحال شابه تاع الولاد، هذه راها دير كانت 35، راهم رادينها 28 اورو. هاد la paire تاع ال baskets Umbro، هادي راهم كانت 40 اورو، راهم رادينها 30 اورو، 29.99. Voilà، قلت لكم راه كاين بزاف un autre choix، دايرينه les promotions. Voilà، تاع les baskets، bon، تبغي تعيد لولادها ولا، donc profite. Bon، j'espère que la vidéo تاع اليوم عجبتكم، جيت درت لكم دوره خفيفه. Voilà، ما تنسوناش هذاك ال like، partagez la vidéo. Voilà، جزاكم الله خيرا، ونقول لكم à la prochaine في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.